السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نخدمو تمارين ديال التتبع الزمني. غادي نشوفو بقياس الضغط دو بريسيون اي دو كونديكتونس صافي بالنسبة لشعبة بيسي علوم فيزيائية. إذا على بركة الله غادي نبدا بالامتحان الأول اللي هو امتحان ديال 2011 الدورة الهادية المسلك علوم فيزيائية. الوغ غادي نبداو هاد ليكزارسيس. دونك في لي دوني ديال هاد ليكزارسيس ولا المهم لوبجيكتيف ديال هاد ليكزارسيس لو بوت دو سيت اكزارسيس est le suivi de l'action de l'acide sulfurique sur le zinc par mesure de pression. هذا هو l'objectif ديال هاد ليكزارسيس. لي دوني tous les gaz sont considérés comme parfaits. ملي كيقول لك هاد لا phrase c'est-à-dire on va utiliser l'équation d'état اللي هي PV égale à nRT. La température ديال الميزور اللي غادي نخدمو بها c'est 25 degrés. عطاونا la masse molaire ديال zinc. La masse molaire de zinc, on modulise la réaction de, de zinc Zn avec une solution d'acide sulfurique 2H3 plus SO4 de moins par l'équation chimique suivante. Donc, attends l'équation. Ouais, l'équation, oui, elle dit. Alors, on a Zn plus 2H3O plus, elle m'a donné Zn de plus H2 plus 2H2O. 2H2O. Alors, il y a l'équation اللي عطاو لينا. غادي نمشي لهاد H2 غادي ندير لو غاز بوحديتو. هذا سوليد. غادي نديرها بلون واحد اخر. هذا سوليد. هذا اك. هذا اك. هذا ليكيد. هذا اللي درتو بالاحمر غاز. علاش؟ حيت واحد القضيه اللي هي مهمه بزاف ملي كيكون عندي سويفي طومبوريل دو بريسيون par mesure de pression كنشوف seulement les gaz. صحيح on va étudier l'évolution d'avancement seulement ديال les gaz. كنمشيو غير les gaz ما كنمشيش شي حاجه واحده اخرى. alors l'objectif ديالنا ولا ليتود ديالنا غادي يكون هو هاد H2. غادي نشوفوا l'évolution ديالو من ليطا انيسيال حتى ليطا فينال à l'aide de pression. صافي باستعمال قياس الضغط. مزيان. Pour étudier la cinétique de cette réaction, on introduit dans un ballon de volume V constante égale à 1 litre هذا الفوليوم ديال داك البالون une quantité de masse M égale à 0,6 g de poudre de zinc. Et on verse à l'instant t égale à 0 un volume V égale à 75 ml de solution à cause d'acide sulfurique de concentration d'ion oxonium H3+ égale à 0,4 mol par litre. Alors, on a fait de l'exercice. عطاولينا سميتو عطاولينا الكونسونطراسيون عطاونا الفوليوم وعطاونا لا ماس ديال الزنك وعطاونا اكيد لا ماس مولير. On mesure la pression P à l'intérieur du ballon à chaque instant à l'aide d'un capteur de pression. Première question. Première question, question 1. Question 1. Soyons NiH3O plus et NiZn, les quantités de matière initiale respectivement des ions oxonium et de Zn, recopiez sur votre copie de rédaction. Le tableau descriptif suivant est complété. Alors, tableau d'avancement, غادي نعمرو. tableau d'avancement. Donc, باش نربحو شي شويه ديال الوقت غادي نعمرو الطابلو دافونسمون في هاد الورقه ديالنا هادي. صافي. الوغ ليكواسيون نورمالمون الطابلو دافونسمون امتحان وطني خصو يتستراسا بهاد لا فورم. الله يرضي عليكم وما تنساوش هاد القضيه هادي. الطابلو دافونسمون خصو يتستراسا بهاد لا فورم. الوغ هنا كنكتبوا ليكواسيون ديالنا. هنا كنكتبوا ايكواسيون شيميك. هنا كنكتب ايتا. عندنا ايتا ان انيسيال عندنا انترميديير عندنا ماكسيمال بارفوا كنديروا اكس فينال ولا اكس ايكيليبر. لافونسمون عندنا 0 اكس وهاد اكس وهاد الاخرى على حساب ليطا اللي كتبتي هنايا. كتبتي اكس ماكس ماكسيمال تكتب اكس ماكس اكس فينال كتبتي اكيليبر غادي تكتب اكس اكيليبر. اون فا اكري كونتيتي دو ماتيير اكسبريمي اون مول. هاد لا فراز هادي شنو كتقول لك؟ كتقول لك اي حاجه كتبتيها في هاد الطابلو هذا لونيتي ديالها غادي تكون بالمول. صحيح. الوغ في ليطا انيسيال دو زانغ عنده NiZn اللي غادي نسميوها باغ اكزومبل N1. صحيح. و H3O+ عنده H3O+, NiH3O+ اللي غادي نسميوه N2. وبالنسبه لي برودوي هادو غادي يكونوا 0 و0 اكيد H3O+ غادي يكون اون اكس. عندنا H3O+ و H+
كيكونوا en excès. Je répète, مي كيكون عندي H2O ماشي H3O plus seulement راني غلطت. H2O ولا H+, H2O ولا H+, H2O ولا H+, كنديرو لهم en excès. صحيح. الوغ في ليطا انترميديير هذا غادي نسميوه اللي سميناه N1 غادي نديرو N1 موان X. هذا غادي نديرو له N2 موان 2X moins 2x, حيث عندنا هنايا 2. هنا on va écrire x et x. في l'état final, on va écrire n1 moins x max, n2 moins 2x max, x max, x max. Alors هو هذا tableau d'avancement ديال هاد l'équation chimique. صحيح. Alors on va passer maintenant à la deuxième question. هنا غادي نجي نكتب tableau d'avancement. Deuxième question, calculer NiH3O plus NiZn. يعني غادي نحسب les quantités de matière initiale ديال les réactifs. Ni2H3O plus اللي أنا سميتها N1 اللي أنا سميتها N2 plutôt سميتها N2 égal. Puisque هذا A que عطاونا les concentrations عطانا concentration عطانا le volume, alors on va faire CA fois VA qui est égal CA c'est 0,4 VA c'est 75 millilitres. Alors maintenant, on va multiplier par 10 à la puissance moins 3. ضروري. Ça y est. Égal, elle reste l'application numérique. Alors 0,4 fois 75. Je calculatrice, je vais 0,4 fois 75 fois 10 à la puissance moins 4. Allah ينعش moins 3. أتعطينا 0,03 mol. Ça est, c'est la quantité de matière initiale de H3O+. On va passer maintenant à la quantité de matière initiale de Zn, qui est égale à N1, اللي كتساوي لنا petit m sur grand M. علاش؟ حيت هذا solide. هذه الحاجة الأولى. Deuxième chose, عطينا les données. فوقاش كنستعمل هاد لا relation petit m sur grand M كيكون عطيها لي les données صافي كيعطيني لا ماس عطيني لا ماس مولار خصلات عندي. بلا ما نبقاو نكثروا في الهضره. Alors petit m c'est 0,6, grand M c'est 65,4. Alors d'après calcul 65,4 غادي تعطينا 9,17 fois 10 moins 3 fois 10 moins 3 mol. Alors هذه هي la quantité de matière initiale. احنا حسبنا les quantités de matière initiale ديال les réactifs. On va passer maintenant à la troisième question. قال لك اسيدي déterminer le réactif limitant et déduire l'avancement maximal de la réaction. Donc هاد les questions ساهلين niveau tronc commun يعني ما غاديش نلقاو ان شاء الله فيهم مشكل. ماشي مشكل. بالنسبه اللي ما عارفش كيفاش كنلقاو l'avancement maximal و réactif limitant. شنو هو الرياكتيف ليميتون؟ الرياكتيف ليميتون غادي كومبارمي من هاد لي رياكتيف من هاد لي دو. غادي يكون سوا Zn سوا غادي يكون H3O+. شنو معنى رياكتيف ليميتون؟ سيتادير الرياكتيف اللي لا كونتيتي دو ماتيير ديالو في ليطا فينال كتكون كتساوي 0. صحيح. جو ريبيت لا كونتيتي دو ماتيير فينال ديال داك لو رياكتيف ليميتون كتكون كتساوي ما كيبقاش كيتقاضى هو اللي كيتقاضى الاول. صحيح. الوغ كنجي باش كنعرف الرياكتيف ليميتون كندير هاد لا ميثود. كنجي كنكتب اون سوبوز كو Zn رياكتيف ليميتون. الوغ الا كان Zn رياكتيف ليميتون كنمشي للطابلو دافونسمون ديالو هادي وكما قلت لكم خصها تكون كتساوي 0 سيتادير N1 moins X max égale 0. Ça est égal ou bien implique نسميها x max 1 égale à n1 اللي هي 9,17 fois 10 moins 3 mol. هذه بالنسبة للأولى. عاوتاني كنجي كندير on suppose que l'acide sulfurique اللي غادي نغوبريزونتيه ب H3O+ رياكتيف ليميتون. الوغ الا كان H3O+ هو الرياكتيف ليميتون تبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم. هنا الا كان H3O+ هو الرياكتيف ليميتون كنمشي للطابلو دافونسمون هنايا عندنا N2 moins 2x max égale à 0. N2 moins 2x max 2 égale 0. هذه نديها l'autre côté. N2 égale à 2 x max 2. Alors x max 2 égale N2 sur 2.
N2 هي 0,03 sur 2. Alors, x max 2 égale x max 2 égale 0,03 قسمناها على 2 تعطينا 15 fois 10 à la puissance moins 3. تعطينا 15 fois 10 moins 3 mol. صحيح. Alors, parmi les deux relations, les deux valeurs, عندنا x max الأولى ديال زد عندنا 9.17 راس ناقص 3 والثانيه 15. كنشوف شكون اللي صغيره ما بين هاد لي دو فالور. اللي صغيره كتكون هي لافونسمون ماكسيمال. كنجي كنكتب في لا ريبونس ديالي هكايا كنكتب بويسكو بويسكو x max il y a x max 2 supérieur à x max 1. Alors, le réactif limitant est Zn. حيث هو اللي عنده quantité de matière صغيرة. x max avancement صغيرة. Alors, x max 1 هي اللي غادي نعتبروها هي l'avancement maximal. C'est 9,17 fois 10 moins 3 mol. صحيح. Alors, هذا هو الكيسيون 3 في هاد l'examen. Alors, on va passer maintenant à la question 4. Question 4 هو اللي فيه شي شوية ديال الخدمة. Question 4. تبعوا معايا الله يرضي عليكم. قال لك اسيدي par l'application de la loi des gaz parfaits à l'aide du tableau descriptif précédent, établir l'expression de l'avancement X de la réaction à l'instant T en fonction RTV ou delta T. Alors, par l'application de l'équation d'état, l'équation de gaz parfait. خاصنا نلقاو l'avancement x de t. خاصنا نلقاوها en fonction de v, en fonction t, en fonction ديال delta p, en fonction de r, داك la constante. Avec delta p, اش كتساوي هي البريسيون à l'instant t moins البريسيون à l'état initial. مزيان. دونك كي غادي ندير خاصني نفكر باش نوصل لهادي. اول حاجه راه عطاني هو واحد المساعده قال لك باستعمال ليكواسيون للمعادلات الغازات الكامله اللي هي بي في ايغال ان ار تي الطابلو دافونسمون. وغادي نشوف سولمون لي غاز كما قلت لكم، يعني غادي نعتبر فقط هادي في الطابلو دافونسمون. نشوف غير هذا هو المهم. شي حاجه واحده اخرى ما سوقيش فيها. علاش؟ حيت هذا هو بوحدو لي غاز. مزيان. دونك غادي نمشي à l'instant t égale à 0. à l'instant t égale à 0. à l'instant t égale à 0 عندك P0 في V égale N0 RT. غتقولوا لي استاذ منين جبتي هاد العلاقه هادي؟ وتبعوا معايا غادي نشرح لكم هادي تو سامبلومون. غادي ناخذوا داك البالون ديرها هكايا ياك. هادي هي البالون غادي يكون فيها داك الكابتور ديال البريسيون. عندنا هنايا بريسيون غادي يكون عندنا لا سوليسيون. الوغ حنا قبل ما غادي ندير داك المورسو دوزانغ هنايا، قبل ما ندير مورسو دوزانغ هنايا، هاد البريسيون ولا هاد الكابتور ديال البريسيون غادي يعطيني واحد لا فالور اللي هي البريسيون اتموسفيريك. مي كيعطيني واحد لا فالور كيقول لك راه كاين واحد البريسيون. داك البريسيون ديال من؟ ديال لير. راه عندي الغاز لير. الوغ هاد ليكواسيون اللي كتبتها راه هاد ديال لير. صافي الاخوان. الوغ P0 في V égale à N0 RT. هاد P0 هي البريسيون ديال لير، سيتادير بريسيون اتموسفيريك اللي كان عندك النهار الاول. V هو الفوليوم ديال الغاز. N0 هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال الغاز. N0 سي لا كونتيتي دو ماتيير ديال الغاز اللي هو لير. ار كونستانت تي لا تمبيراتور غتبقى كونستانت اللي عطاو لينا 25 دوغري. نورمالمون هنايا ما كنخدمش بالدوغري، كنخدم بالكيلفين بالنسبه للتمبيراتور. في حاله الا بغينا نحسبوا شي حاجه وبغينا احتاجينا داك لا تمبيراتور. الوغ هنايا الله يرضي عليكم خاصنا نفهموا هاد ليكواسيون هادي بعدا هي الاولى علاش كتبتها. صافي. دونك هادي à l'instant t égale à 0. مزيان. غادي نمشي دابا à l'instant t supérieur à 0. غادي تبدا لا رياكسيون. لا رياكسيون غادي تبدا ما بين هذا وهذا. هاد H2 غيبدا يخرج، ها هو بدا كيعطيني X. مزيان. الوغ اون فوا كندير داك المورسو د الزنق هنايا، شنو غادي يوقع؟ غادي يطلع لي واحد الغاز. هاد الدويورات هادو الصغيورين ديال H2. صحيح غادي يطلع داك الغاز. حنا سادين على هاد الفيول. الوغ فين غادي يخرج هاد الغاز ولا فين غادي يدير؟ فين غادي ما يلقاش بلاصتو.
من ما غاديش يلقى بلاصتو شنو يوقع البريسيون غادي تزاد يعني دابا حنا كنخدموا ان انستون تي سوبير ا 0 بي 0 غادي تولي بي دو تي بريسيون ا لانستون تي بريسيون تزاد الفوليوم ما غاديش يتغير في ان 0 بيان سور غادي تزاد غادي تولي عندي ان 0 ديال لير اللي كانت عندي بلس لا كونتيتي دو ماتيير ديال اش 2 صحيح بلس لا كونتيتي دو ماتيير ديال اش 2 هادو بجوج بيهم فوا ار تي تري بيان الوغ ايغال كنديفلوبي غادي تجيني هنايا ان 0 ار تي بلس ان ديال اش 2 ار تي تري بيان هادي بريسيون ا لانستون مزيان الوغ هاد ان 0 ار تي نجيب حدا هاد بي 0 في بي دو تي في غلطت قلت بي 0 فوا المهم ان 0 ار تي ايغال ان ديال اش 2 ار تي دابا حنا راه كنخدمو ا لانستون تي ايغال ا 0 باش تكونوا عارفين بي دو تي فوا في موا هاد ان 0 ار تي شنو هي هاد بي 0 فوا في هاد ان 0 ار تي هي هاد بي 0 فوا في دونك كنغومبلاسيها بي 0 فوا في ايغال وهاد ان اش 2 في لانستون تي دابخي الطابلو دافونسمون كون فويي ايسي ها اش 2 ياك ها لانترميديير شحال كتساوي اكس الوغ نقدر نغومبلاسي هاد ان اش 2 باغ اكس فوا ار تي on va factoriser par v غادي تجيني v facteur de p de t moins p0 égale x r t وهاد p0 moins p راه هي دلتا p اللي عطاو لينا alors غادي تجينا دلتا p fois v égale x r t donc x de t هاد x de t راه هي لافونسمون اون فونكسيون دو t حيت لافونسمون كتغير وهاد لافونسمون شنو هي لا كونتيتي ديال ماتيغ ديال داك الغاز اللي كيتفورما شنو تكون كتساوي هي دلتا بي فوا في سور ار تي صحيح دونك هذا لافونسمون حنا لقينا لافونسمون اكس اون فونكسيون ديال دلتا بي في و ار تي حنا جاوبنا على هاد الكيسيون هذا الاخوان maintenant on va passer à la question 5 question 5 كيسيون 5 قال لك سوا دلتا بي ماكس دابا غادي نوصلوا للاخر ليطا الاخر كاع ليطا فينال دلتا بي ماكس كتساوي بي ماكس موان بي زيرو هي لا فارياسيون ماكسيمال دو لا بريسيون اي اكس ماكس سي لافونسمون ماكسيمال اللي عارفينها دو لا رياكسيون مونطري كو اكس دو تي خصنا نبينو عاوتاني ايكواسيون وحده اخرى اكس دو تي ايغال اكس ماكس فوا دلتا بي سور دلتا بي ماكس خصنا نبينو علاقه جديده عاوتاني en fonction ديال هاد المره دلتا بي مزيان الوغ شنو غادي ندير غادي نعتمد على هاد لا غولاسيون اللي لقينا قبل اون سي كو اكس دو تي كتساوي لينا دلتا بي سور ار تي فوا في هادي قلنا à l'instant t supérieur à 0 دابا في هاد ليكواسيون شنو هما لي غروندور فيزيك اللي كيتغيروا كاينين جوج كاين اكس لافونسمون وكاين دلتا بي البريسيون حيت دلتا بي راه شكون كيتغير في دلتا بي هي هاد بي هادي بي دو تي بريسيون حيت البريسيون ديال هذا البريسيون ديال هاد سميتو ديال هاد الغاز اللي كيطلع كيبقى يتزاد المهم ما عليناش اش غندير دابا غادي ناخد في ليطا ماكس ان انستون تي ماكس في الاخرى اكس شنو غادي تولي لي اكس ماكس ايغال دلتا بي غادي يوصل صافي الاخر ديالو دلتا بي ماكس سور ار تي فوا في صافي الوغ دابا حنا عندنا جوج ديال دو غولاسيون عندنا غولاسيون 2 غولاسيون 1 غولاسيون 2 on va diviser première relation sur deuxième relation نقسم هادي على هادي الا مشيت قسمت هادي على هادي x على x max ها هي x sur x max égal rt مع rt غادي تسامبليفيا v مع v غادي تسامبليفيا تبقى لي دلتا p sur دلتا p max دلتا p sur دلتا p max je répète donc هادي ديجا بيناها هادي خدينا في ليطا ماكس يعني اكس تولي اكس ماكس دلتا بي غادي تولي دلتا بي ماكس نقسم هاد ليكواسيون على هادي اكس على اكس ماكس اكس على اكس ماكس ار تي على ار تي مشات في على في مشات بقات لي دلتا بي على دلتا بي ماكس ها هي دلتا بي على دلتا بي ماكس امبليك كو اكس دو تي ايغال هاد اكس ماكس غادي نطلع على الفوق تولي اكس ماكس فوا دلتا بي سور دلتا بي ماكس صافي الوغ ها هي
l'expression de l'avancement x en fonction de delta p max et x max. صافي الاخوان. الوغ احنا وصلنا تقريبا الكيسيون الاخر في هذا الامتحان هذا، بقى لينا كالكولي تي ان دومي. الوغ حنا جاوبنا على هذا، غادي ندوزو دابا الكيسيون الاخر، كيسيون 6. Question 6. نتوما تبعوا معايا الله يرضي عليكم. Question 6. قال لك en étude expérimentale a permis de tracer la courbe de la figure 1 traduisant les variations delta P en fonction du temps trouvé graphiquement la valeur de temps demi T1 demi réaction T1 demi. Alors شوفوا la courbe اللي عطيني la courbe en fonction ديال delta P. alors شنو غادي ندير؟ كناخذ la valeur max هي هذه تقريبا غادي تجينا 800. ها هي تجينا 800 ياك. هذه العاده، هذه الطريقه اللي كنديرو، كناخذوا لا فالور ماكس كنقسموها على جوج وكنديروا بروجيكسيون على لاكوب ونديروا بروجيكسيون سور لاكس دابسيس وكنلقاو تي ان دومي. لا سيدي الا مشيتي درتي هكا عندك غلط. صافي الا مشيتي درتي هكا عندك غلط. نولي نعاود فوقاش كندير هاد الميثود اللي قلت دابا. الا كان عندك هنايا اكس وكيكون عندنا لاكورب طالع، صافي جو ريبيت، مي كيكون عندي هذا اكس ماشي دلتا بي ماشي سيغما ماشي جي ماشي فوليم ماشي كونسونطراسيون ماشي شي عجب واحد اخر، سولمون الا كان عندي اكس، الا كان عندي اكس ولا كورب طالع، اكس ولا كورب طالع من الفوق، صافي، حيت يقدر يكون عندي لا كورب نازل. مي كيكون لا كورب نازل كيكون داك الساعه سويفي تومبوريل ديال واحد بارمي من لا رياكتيف، هذا لي برودوي يعني الكونتي ديال الماتير ديالو كتزاد. الوغ هنايا حيت اصلا نقول لكم واحد القضيه واحده اخرى، انت هي اللي غادي تجي تاخذ هاد لا فالور ماكس وتقسمها على جوج ودير بروجيكسيون غادي تجيك، يعني لقيتيها في البلاصه ساهله مزيان الله يرضي عليك. اييه هنايا ساهله، في امتحان وطني عطاك عليها نقطه. تعرف شنو هي نقطه؟ نقطه هي ان خصك تضرب فيها تماره المعلم. صافي الاخوان. الوغ واحد القضيه الله يرضي عليكم، كيفاش كنحسب تي ان دومي، كيفاش كنحسب تي ان دومي اون جينيرال؟ غادي كاينين جوج حالات، ما كاينينش ثلاثه، كاينين جوج حالات. الحاله الاولى الا كان عندي اكس، الحاله الاولى الا كان عندي اكس، الا كان عندي اكس شنو غادي ندير؟ كناخذ لا فالور ماكس كندير بروجيكسيون هنا، لا فالور ماكس جو ريبيت فالور ماكس كنقسمها على جوج، كنولي ندير بروجيكسيون سور لاكس ونولي ندير بروجيكسيون سور لاكس اكس، كنلقى لا فالور دو تي ان دومي. هادي الا كان عندي اكس. الا كان عندي شي عجب واحد اخر كيف ما بغا يكون، عندك دلتا بي وخاصك تمشي تحسب دلتا بي ان دومي، عندك جي خاصك تمشي تحسب جي ان دومي. هانتوما تبعوا معايا، عندك دلتا بي خاصك تحسب دلتا بي ان دومي شحال كتساوي، وانا غادي نقول لكم كيفاش. عندك جي خاصك تحسب جي ان دومي شحال كتساوي، عندك الكونسونطراسيون خاصك تحسب الكونسونطراسيون ان دومي شحال كتساوي. كيفاش تحسب هاد الثلاثه؟ على حسب واحد لا غولاسيون تكون داك ديجا راك انت لقيتيها، واحد لا غولاسيون ديجا انت لقيتيها ما بين دلتا بي و اكس، ولا ما بين جي و اكس، ولا ما بين كونسونطراسيون اكس. حنايا ديجا لقينا كو اكس دو تي ايغال اكس ماكس ياك فوا دلتا بي سور دلتا بي ماكس، هادي ديجا لقيناها. صافي مزيان. لي كيسيون في امتحان وطني كيكونوا مرتبطين. هو علاش قال لك بين هذه؟ حيت تحتاجها في كيسيون 6. واضح؟ نخرجوا من هنا دلتا بي. الوغ غادي تجينا دلتا بي ايغال اكس فوا دلتا بي ماكس ياك سور اكس ماكس. صافي الا بغينا هذه كندير هذه في هذه مقسوم على اكس ماكس. الا بغيت دلتا بي ديجا ناقشها معكم في سميتو في لي زوند اكس. مي الا بغيت هاد دلتا بي كتساوي اكس دلتا بي سور اكس ماكس. مزيان. الوغ كنجي شنو غادي ندير؟ غادي ندير هنا دلتا بي ان دومي اش كتساوي؟ كتساوي اكس ان دومي فوا دلتا بي ماكس سور اكس ماكس. باغ ديفينيسيون شنو هي اكس ان دومي؟ هي اكس ماكس سور 2 فوا دلتا بي ماكس سور اكس ماكس. غادي نسامبليفي اكس ماكس مع اكس ماكس، غادي تجيني دلتا بي ماكس سور 2. هنايا لحسن الحظ ان جاتك لا فالور ماكس تقسمها على جوج دير بروجيكسيون، غادي دير بروجيكسيون سور لاكس اكس.
صافي لحسن الحظ. اما راه بارفو الا مشيتي خديتي لا فالور ماكس وعندك بريسيون ولا هذا، دابا نخدم معاكم اكزرسيس واحد اخر ديال بريسيون نيت، خديتي لا فالور ماكس ودرتي بروجيكسيون على هذا ودرتي بروجيكسيون على لاكس اكس ومشيتي درتي بروجيكسيون هذا، عندك غلط. دابا انا لحسن الحظ مثلا اللي غادي يدير هذه الطريقه هذه في الامتحان الوطني في هذا الاكزرسيس هذا، غادي ياخذ 1.025 مثلا على حساب لا فالور اللي دار. اما داك النقطه كامله ما غاديش يحلم بها. علاش؟ حيت ضروري خاصنا نديمونطريو على دلتا بي ان دومي، خاصنا نحسبوا دلتا بي ان دومي. دلتا بي ماكس هي 800 نقسموها على 2 هي 400. صافي 400 هيكتو باسكال. 400 هيكتو باسكال حيت عطينا هيكتو باسكال. عاد كنجي كنكتب دابخي لا كورب. الله ينعس الشيطان. دابخي لا كورب. D'après la courbe T1 demi égale. Alors, لقينا دلتا بي ان دومي هي 400. غادي نجي ندير بروجيكسيون هنا، وغادي نولي ندير بروجيكسيون هنايا كما كتشوفوا هنايا. كون عندكم امتحان غادي تعرفوا ديروا بروجيكسيون، غادي يجيكم 50 مينوت. alors T1 demi égale 50 مينوت. صافي الاخوان. الوغ كان هذا هو امتحان وطني ديال 2011 الدورة العادية ديال التتبع الزمني بدلالة قياس الضغط. صافي نبقاو في الضغط، نخدم معكم تمرين عادي ماشي امتحان وطني، ولكن تمرين حتى هو فيه هاد قياس الضغط. الوغ بقاو معايا. اكزرسيس واحد اخر ديال ليتود دو بريسيون دو سويفي تمبوريل بالبريسيون. صحيح. الوغ باش نربحوا شويه ديال الوقت نقرا لكم ليكزرسيس يعني اون جينيرال سيدي. عندنا واحد الغاز اللي سميتو بنتا اوكسيد ديازوت اللي هو NO5 كيديزانتيغرا ولا كيديسوسيا راسو. صافي كيعطيني دو غاز. المهم عطاونا ليكواسيون ديال اللي غادي نخدموا عليها اللي هي 2 N2O5. شنو كتعطينا 4 N2 بلس O2 هنايا هادو كاملين سون دي غاز كاملين هكاك. الوغ الا كانوا كاملين دي غاز غادي نديروا لي سويفي طومبوريل ديالهم كاملين بثلاثه. صافي مزيان. الوغ قالك لا كونستون دي غاز بارفي ار عطاها لنا هي 8.31. عطاونا ليكواسيون دي غاز اللي غادي نخدموا بها ليكواسيون ديتا. اون ميت لو بنتا اوكسيد ديازوت دون ان اوسيان انيسيالمون فيد يعني كانت خاويه. الفوليوم ديالها 0,5 لتر موني دان بارومتر بور ميزوري لا بريسيون توتال à l'intérieur de l'océan à une température constante T égale à 318 كلفين. هما عطانا لا température بالكلفين. Mzian. On mesure au début de la dissociation, c'était égal à 0 à l'intérieur de l'onction, de l'onction, de la pression totale. On trouve alors P0 égale à 4,638 fois 10 à la puissance 4 pascal. Cette pression ou la pression initiale de le gaz. قبل ما يديسوسيا. صحيح؟ مزيان. On mesure la pression P à différents instants. On représente la variation de grandeur P sur P0 en fonction du temps. Atteindre la courbe هنايا P sur P0 en fonction de T. Ça fait P sur P0 en fonction de T. Très bien. Question 1. Calculer la quantité de matière N0 de pentaoxyde d'azote dans volume V. Alors, غادي ندير نحسب البريسيون ou la quantité de matière N0 ديال هذا الغاز. Alors, هذا question 1. Quantité de matière. Quantité de matière. Quantité de matière N0. مزيان. غادي نديرو نحسبوها. On va utiliser la relation P0 fois V égale N0 fois RT. Implique que N0 égale P0 V sur RT. هنا الله يرضي عليكم خص يكون عندي سيستيم انترناسيونال. ملي كنكون كنخدم في الشيمي هو نورمالمون عادة في الشيمي الفوليوم كيكون بالليتر. ياك غادي تقولوا لي السر في الشيمي كنخدموا بالليتر. علاش هنا غادي نخدموا مثلا الفوليوم متر كوب؟ علاش غادي نخدموا مثلا بسميتو بشي يونيتي واحده اخرى؟ مزيان. غادي نقول لكم علاش. حيت هاد البريسيون ليتود دو بريسيون وليتود ديال الكونديكتونس والكونديكتيميتي هذاك ايتود فيزيك. صافي داخل في ليتود فيزيك. الوغ بي 0 شحال قلنا؟ عندنا بي 0 سيدي 4,638 fois 10 à la puissance 4 fois le volume عندنا 0,5 0,5 litre خصو يكون بالمتر كوب 10 à la puissance moins 3.
صافي. ديما راه الا لاحظتوا واحد القضيه في لي ترانسفورماسيون كنديرها بلون واحد اخر باش تعرفوا في لابليكاسيون نيميريك كيفاش اولا منين جبنا داك 10 أس ناقص 3 ار هي 8.31. اما بالنسبه للطومبيراتور خصها تكون بالكيلفين هي 318. صحيح. الوغ غادي نحسب هاد الشيء. الوغ عندنا 4 اش 638 نضربها في 10 أس 4 ياك، غادي نضربوها في 0.5 ونضربوها في 10 أس ناقص 3 وغادي نقسموها على 8.31 نضربوها في 318 غادي تعطيني 8.77 فوا 10 موان 3 مول. صاير الاخوان هذا كيسيون قال كانت لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد الغاز حنا حسبناها. كيسيون 2 شنو تيقول لك؟ كيسيون 2 كوم فويي سي. كيسيون 2 calculer l'avancement x max de cette réaction. L'avancement max متعلقة بالطابلو d'avancement. Alors on va tracer le tableau d'avancement de N2 O5. Elle me donne 4 NO2 plus O2. صحيح. باش نربحو شويه ديال الوقت غادي ندير الطابلو دافونسمون المختصر. نورمالمون ماشي هذا هو اللي خصكم ديروا في امتحان وطني، راه وريتكم الطابلو اللي خصكم تراسيوه في ليكزارسيس الاول اللي خصكم تراسيوه في امتحان وطني. صافي. احنا غير باش نربحو شويه ديال الوقت وما نطولش عليكم النيت غادي ناخذوا هذا الطابلو هذا دافونسمون بهذا الاختصار بهذا الشكل هذا. الوغ هنا ما عندنا حتى حاجه. هنا كنكتب تي انيسيال انترميديير وهنا تي فينال. الوغ هذا في ليطا انيسيال عنده ان زيرو، هادو بجوجهم 0 0. في ليطا انترميديير ان زيرو موان 2 اكس، داكشي اللي كينقص كيمشي عند هذا 4 اكس وهنايا اكس. الاخر 2 اكس ماكس ولا اكس فينال 4 اكس ماكس اكس ماكس. علاش درت هنا اكس ماكس؟ حيت هنا ديسوسياسيون توتال عطاوها لينا كوم دوني. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه راه هذا هو الرياكتيف بوحدو اللي كان. الوغ هو الرياكتيف لي ميطون. غادي نجي ندير ان زيرو موان 2 اكس ماكس ايكال زيرو، ان زيرو ايكال 2 اكس ماكس ايكال ان زيرو سور 2. راني زربت في هذه حيت راها باينه. ان زيرو ايكال 2 اكس ماكس موان 2 اكس ماكس ايكال زيرو. هذه ديناها الجهه الاخرى قسمنا على جوج غادي تعطيني ان زيرو على جوج اللي هي هاد 8.77 هي باقا مقيده عندي هنايا. قسموها على جوج كتعطينا سيدي 4 38 فوا 10 موان 3 مول. صافي الاخوان. الوغ هذا كان الكيسيون 2. ديما لي كيسيون الاولى كيكونوا ساهلين. ارنا دابا المسكي. كيسيون 3. كيسيون 3 شنو تيقول لك؟ ندير الورقه هكايا. Question 3. Exprimer un total, la quantité de matière totale des gaz dans le volume V à l'instant T en fonction N0 et X. D'abord, les cadeaux كاملين ce sont des gaz. Et سيدي شوف لي la quantité de matière ديال الغاز اللي كاينه في داك الفيول كامله ولا داك لا ريسيبيون كامله. Quantité de matière totale. مزيان. La quantité de matière totale à l'instant T supérieur à 0 هي لا كونتيتي دو ماتيير. يعني حنا راه كنخدمو هنا وغادي تاخد هادو كاملين حيت هذا غاز هذا غاز وتا هذا غاز. الوغ هذا عنده ان زيرو ناقص جوج اكس، هذا عنده 4 اكس وهذا عنده اكس. كتجمع كلشي اللي غاز كتجمعو مزيان. الوغ غادي تجيك ان زيرو ناقص جوج اكس زائد 4 اكس هي شحال؟ هي جوج اكس زيد عليها اكس غتعطيك 3 اكس. ان توتال احنا لقيناها ان زيرو بلس 3 اكس ساهله. ان زيرو موان 2 اكس هي هادي 4 اكس ديال هاد الغاز اكس ديال هذا. كون كان مثلا هذا ماشي غاز ما ندخلوش، غادي تكون عندي غير ان زيرو ناقص جوج اكس بلس اكس. هادي ما نديرهاش. الوغ هنايا قلنا ناقص جوج اكس بلس 4 اكس سي صافي 2 اكس بلس اكس صافي 3 اكس. احنا لقينا لا كونتيتي دو ماتيير توتال ديال لي غاز اللي كاين في هاد الريسيبيون. On va passer maintenant à question 4. هذا نورمالمون كيسيون ساهل. كيسيون 4 هو اللي غادي يكون فيه شويه ديال الخدمه. اون فوا كتشوفوا هاد ليكواسيون هادي غادي يسخ لكم. قال لك اسيدي اون ابليكون ليكواسيون d'état des gaz parfaits. Établir la relation P sur P0 égale 1 sur
قال لك اسيدي الا استعملتي ليكواسيون ديتا بين لينا هاد لا غولاسيون هادي بي سور بي 0 ايكال 1 بلس 3 اكس سور ان 0 صافي بي سور بي 0 ايكال 1 سور بلس 3 اكس سور ان 0 غادي نديرو لها غادي نديرو لها انا غادي نقول لكم كي غادي نديرو ليها الاخوان غادي نخدموا بليكواسيون ديال بليكواسيون ديتا د غاز بارفي اللي هي à l'instant t égale à 0 كانت عندنا غير البريسيون الاول ديال داك الغاز الاول بي 0 ايكال ان 0 ار تي بي 0 فوا في ايكال ان 0 ار تي يعني كان عندك شنو كان عندك سولمون هاد الغاز هذا بوحديتو اليطا انيسيال مزيان à l'instant t supérieur à 0 à l'instant t supérieur à 0 البريسيون كما قلت لكم كيتزاد هاك بحال اللي درنا قبيلات في ليكزارسيس الاول في ايكال ان توتال ياك ار تي مزيان هنايا فين عندنا البروبليم في هاد ليكواسيون هادي ما فيهاش ار تي الوغ خصني نحيد هاد ار تي غادي ندير نحيد ار تي كي غادي ندير نحيد ار تي غادي نخرج ار تي من هاد ليكواسيون ار تي من هاد ليكواسيون شنو غادي تجيني هنايا ار تي ايكال بي 0 فوا في سور ان 0 نغومبلاسيها هنا هادي نغومبلاسيها هنا غادي تولي عندي بي في ايكال ان تي فوا بي 0 فوا في سور ان 0 مزيان بيسكو عندنا كلشي مولتيبليكاسيون هنايا تانا مولتيبليكاسيون راني نحيد في مع في صافي وهاد بي 0 اللي كاينه في نيميراتور غادي نجيبها هنايا للدينوميناتور غادي تولي عندي بي سور بي 0 ايكال ان توتال سور ان 0 جو ريبيت دابا من لهنا لهنا شنو درت هاد ار تي غومبلاسيتها بي 0 في سور ان 0 ها هي مشيت اختزلت في مع في مشات لي في مع في صافي مشات لي في مع في ملي مشات لي في مع في هاد بي 0 جبتها لتحت غادي تولي لي بي سور بي 0 وهاد ان 0 راه كاينه في الدينوميناتور غتبقى ان توتال سور ان 0 بحال هكا صافي الوغ ها هي بي سور بي 0 بانت بقات لي هاد 3 اكس وهاد الواحد غادي ندير لهم ان توتال ديجا لقيناها في الكاسيون اللي قبل شحال لقيناها ان 0 بلس 3 اكس سور ان 0 صافي ان توتال ديجا لقيناها في الكاسيون اللي قبل ان 0 بلس 3 اكس سور ان 0 مزيان اون فا سيباري النيميراتور الا فرقت النيميراتور غادي تجيني بي سور بي 0 ان 0 سور ان 0 بلس 3 اكس هنا راه 3 اكس سور ان 0 3 اكس سور ان 0 ان 0 سور ان 0 هي 1 بلس 3 اكس سور ان 0 بي سور بي 0 صحيح ايوا احنا لقينا ليكسبرسيون دو بي سور بي 0 لقينا ليكواسيون اللي طلبوا منا نبينوها بي سور بي 0 بلس 1 ايكال 1 بلس 3 اكس سور ان 0 صافي اخوان دابا غادي ندوزو لي دو كيسيون اللي مهمين بزاف في ليتود دابا مي كنلقى هاد ليكواسيون هادي لي كيسيون اللي مراهم اكيد غادي يقول لك كالكولي الفيتاس دو رياكسيون اي كالكولي تي ان دومي صحيح الوغ هنا غادي ندير كيسيون 4 كيسيون 5 vitesse de réaction on sait que le vitesse de réaction écrit sous la forme de V1 sur V fois dx sur dt صحيح مزيان الفوليوم عندنا هو 0.5 وهاد دي اكس على دي تي حنا باغ ديفينيسيون كنعرفوا ان هاد دي اكس سور دي تي ايغال كناخدو 2 بوين x2 موان x1 t2 موان t1 ياك ملي كناخدو هاد لي بوين كناخدو من هاد لا طونجونت اللي كيكون عاطيني كناخد 2 بوين على لاكس دي y و 2 بوين على لاكس دابسيس وكندير بروجيكسيون الوغ الا مشيت درت هاد الفضيحه هادي هنا عندي غلط علاش حيت فوقاش كندير هادي فوقاش كندير هاد الطريقه هادي كندير هاد الطريقه هادي قلتها لكم قبيلات مي كيكون عندي هنايا اون فونكسيون دو اكس وكيكون عندي لا كورب طالع ماشي اون فونكسيون بريسيون ماشي اون فونكسيون راه تي ان دومي والفيتاس تي ان دومي والفيتاس كتغير الطريقه ديال الحساب ديالهم الا غيرنا هذا الا غيرنا الطريقه ديال الخدمه كنتي كتخدم بالبريسيون راه غادي تبدل الفيتاس و تي ان دومي كنتي كتخدم بسيغما غادي تبدل كنتي كتخدم كونسونطراسيون الا كان عندك لا كورب نازل كتبدل فوقاش كتخدم بالميثود اللي هي عاديه اعتياديه
لا بالنسبه ل تي ان دومي لا بالنسبه ل في كنخدمو ملي كيكون عندك هنايا اكس صافي. الوغ هادي ما صالحاش، نشطبو عليها هكايا وغادي نشوفو شي طريقه واحده اخرى. شي طريقه واحده اخرى خاصني نلقى علاقه جديده، خاصني نلقى علاقه جديده ديال الفيتاس. ما قلتي عيب علاقه جديده. الوغ هانتوما تبعوا معايا شنو كنعرفوا على الفيتاس. الفيتاس هي 1 سور في، هادي لا ديفينيسيون ديالها دي اكس سور دي تي. لا فيتاس فيها اكس ياك، وحنا ديجا لقينا واحد ليكواسيون ديال بريسيون وديال اكس. الوغ نخرجوا اكس اون فونكسيون ديال هادي، غادي تجي عندي هنايا بي سور بي زيرو ياك موان 1 ايكال 3 اكس سور ان زيرو. حيت هاد الواحد هذا ديتو للجهه الاخرى، غادي نضرب في ان زيرو نقسم على 3 ان زيرو سور 3 فاكتور دو بي سور بي زيرو موان 1 ايكال اكس. حنا خلينا اكس بوحديتو، غادي نديفلوبي غادي تولي عندي اكس ايكال ان زيرو سور 3 بي سور بي زيرو موان ان زيرو سور 3. شنو عندنا هنا؟ ديريفي، غادي ندير لها ديريفي دي اكس سور دي تي ايكال ديريفي ديال هاد ان زيرو اكس بي زيرو بحال هكايا، بحال الا عندي مثلا 5 اكس على بيسونس 3 بريم اش كتساوي هي 5 فوا اكس على بيسونس 3 بريم صافي. هاد الخمسه بحال الا كنخرجوها من الديريفي شكون اللي كيبقى حاصل في الديريفي اكس على بيسونس 5 اكس على بيسونس 3. لا ميم شونس بور هاد ان زيرو سور 3 ها هي خرجت من لا ديريفي هي هاد 5 اكس على بيسونس 3 بريم هي هادي دي سور دي تي ديال بي سور بي زيرو موان ديريفي ديال هادي كونستونت سي زيرو. مزيان غادي نضرب هنا في واحد على في نضرب هنا في واحد على في، غادي تجيني 1 سور في فوا دي اكس سور دي تي ايكال 1 سور في فوا ان زيرو سور 3 فوا دي سور دي تي ديال بي سور بي زيرو. صحيح. الوغ شنو هي هادي؟ هادي هي الفيتاس. الوغ حنا لقينا علاقة جديدة للفيتاس هي 1 سور في فوا ان زيرو سور 3 فوا دي سور دي تي ديال بي بي زيرو. صافي الاخوان احنا لقينا علاقة جديدة، كتبقى لينا لابليكاسيون نيميريك ديال هاد العلاقة هادي. تبعو معايا ايكال ردو البال لي زونيتي في شحال 0.5 0.5 اش لتر غادي نضربو في 10 أس ناقص 3 باش تولي متر كوب فوا ان زيرو هي 8.77 فوا 10 موان 3 سور 3 فوا هاد دي بي سور دي تي هي اللي غادي ناخدو فيها 2 بوان، هي اللي غادي ناخدو فيها 2 بوان من هاد لاكور صافي من هاد لاكور. الوغ بروميي بوان كما كتشوفو هنايا غادي ناخد هاد واحد 0 1 0. دوزيام بوان اللي نورمالمون تاهي غادي تكون باينه وواضحه، غادي ناخد هاد تقريبا 2.5 10 تقريبا 2.5 10.5 لا تكون 11 حيت كنطلعو بجوج تريجات وي تكون 11. الو غادي ناخد 2.5 وهنايا غادي ناخد 11 وغادي ندير لابليكاسيون نيميريك لونيتي تندير لابليكاسيون نيميريك وغادي نقول لكم لونيتي شنو غادي تكون كتساوي. l'unité. Alors, maintenant, 1 sur 0,5 fois 10 à la puissance moins 3. Je crois que c'est un peu كبيرة حيت اليونيتي مبدلات 8.77 مضروبة في 10 أس ناقص 3 غادي نقسمو على 3 ياك وغادي نضربو في واحد نقسم منها 2.5 نقسموها على 0 موان 11 موان 11. Alors, كتعطينا 0.79 نزيدو 7 l'unité مول ماشي لتر موان 1 ام موان 3 مينوت موان 1. علاش ام موان 3 حيت هنايا خدمت سميتو ب 10 موان خدمت بالمتر كوب صافي داكشي علاش جاتني هاد لا فالور هكايا. الوغ الفيتاس الفوليميك ولا الفيتاس دو رياكسيون ديال هاد ليكزارسيس شفتو الطريقه كيفاش حسبناها. خاصك ضروري الا كان عندك بالبريسيون خاصك تلقى الفيتاس اون فونكسيون بريسيون وماشي غير بالضروره اون فونكسيون بريسيون اون فونكسيون ديال داكشي اللي كيكون عندك هنا
داكشي اللي كيكون عندك هنايا حنا لقينا في اون فونكسيون ديال داكشي اللي كيكون عندنا هنايا درنا لابليكاسيون نيميريك سامبل. هادي 1 سور في عندنا ان 0 ديجا عندنا 3 راه عدد، وهادي كناخدو في هاد دي ديال بي سور بي 0 دي تي كناخدو 2 بوين من لا طونجونت كندير البروجيكسيون. صافي الاخوان دابا بقات لينا تي ان دومي. كومون اون فا كالكولي تي ان دومي؟ Alors, comment on va calculer T1 demi? T1 demi, ما غاديش ناخد هنايا كيما قلت لكم قبيلات ناخد لا فالور ماكس ونقسم. المهم داك هاد القضيه هادي نساوها صافي، ديجا هضرنا عليها. خاصك تحسب شنو عندك هنايا، عندك بي سور بي 0. الوغ خاصك تحسب بي سور بي 0 ان دومي. غادي نديرو نحسبو هادي من لا غولاسيون اللي لقيناها ديجا. اون ا بي سور بي 0 ايغال 1 بلس 3x sur n0. Alors, P sur P0, 1 demi égale à 1 plus 3x 1 demi sur n0. شنو كتبقى لينا؟ لا مازال ما بقى لينا والو. 1 plus 3. شنو هي x 1 demi؟ x 1 demi راه هي x max sur 2 sur n0. هاد x max x max sur 2 هي x 1 demi، حيت باغ ديفينيسيون هادي راه علاقة. x 1 demi راه هي x max على جوج. صافي x 1 demi راه هي x max على جوج. شنو كتبقى لينا دابا؟ تبقى لينا لابليكاسيون نيميريك p sur p0 1 demi. عندك اسيدي واحد غادي نزيدو عليها، غنزيد عليها 3 في اكس ماكس. 3 مضروبة في اكس ماكس. اكس ماكس خرجت لينا 4.38 في 10 أس ناقص 3. غنقسموها على جوج في ان زيرو. جوج مضروبة في 8.77 مضروبة في 10 أس ناقص تا هي 3. الوغ شحال كتعطينا؟ كتعطيني 1.74 1,74. تري بيان. سونز يونيتي. سونز يونيتي حيت هذا غابور، حيت هنايا عندنا غابور. صافي هنا عندنا غابور. الوغ شحال خرجت لينا؟ قلنا 1.74. وتبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم. 1.74 فين كاينه؟ هنا عندنا 1.5. الوغ هنا تكون 1.75. هنا هي هادي 74 75 ماشي مشكل. الوغ هي هادي ياك، هي هادي. شنو غادي ندير؟ ما كنديرش بروجيكسيون على لا طونجونط. ردوا البال ما تبقاوش تخلطوا. فوقاش كندير بروجيكسيون على لا طونجونط ملي كنبغي كنحسب في دابا كنحسب تي ان دومي. غادي ندير بروجيكسيون على لا كورب. الوغ ها البروجيكسيون على لا كورب يكون الاحسن نستعملوا المسطره. بوي بروجيكسيون sur l'axe d'abscisse et on va trouver T1 demi. Comme vous voyez ici, صافي هنا عندنا 10 12 14 حيت كنطلع بجوج تدريجات. ملي درنا بروجيكسيون لقيناها 14. عاد حتى ملي كنحسب، ها نتوما تبعوا معايا الله يرضي عليكم، ملي كنحسب هاد بي ان دومي عاد كنجي كنكتب دابخي بحال اللي درت قبيلات. دابخي لا كورب تي ان دومي ايكال شحال قلنا؟ 14 مينوت. صافي الاخوان. الوغ نتمنى انكم تكونوا تبعتوا معايا في هذا الفيديو هذا مزيان وفهمتوا مزيان سويفي طومبوريل على الاقل بدلاله الضغط. ودابا ان شاء الله في فيديو واحد اخر غادي ندير لكم التتبع الزمني بدلاله قياس المواصله. الوغ كان معكم الاستاذ يوسف اقوداد. خليت لكم الراحه. بون كوراج، الله يوفقكم وما غادي يكون غير الخير ان شاء الله.